قال تعالى: ولا تذرن ودا ولا سواعا. قالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن، هذه أيضا ناهية ثانية ناهية، ودا ولا سواعا، ولا سواع هذه زائدة توكيد، ولا يغوث كذلك هنا زائدة بدليل ما بعدها. ما الذي بعدها؟ ويعوق ونسرا.